السلام عليكم، كنتمنى أنكم تكونوا بخير وعلى خير. إذا اليوم غادي نشوفوا الصفحة 64 QCM. السؤال الأول choisir la ou les bonnes réponses. Donc عندنا les questions. Question numéro 1. Le nombre 3 sur 5 est inférieur au nombre 2 sur 3 أو لا 1 أو لا 6 sur 10. عندنا le nombre 3 sur 5 يعني 3 sur 5. واش هاد 3 sur 5 قالوا لنا واش غتكون انفيريور يعني واش غتكون اصغر من 2/3 يعني غادي نشوفها مع 2/3. اذا غادي نقارن بتوحيد المقام يعني غادي نوحد المقام. اذا المقام موحد هو غادي يكون 15 لان 5 في 3 15 و3 في 3 9 يعني 3 ضربتها في 3 و5 في 3 غادي نعاود ندير 2/3 باش انا غادي ندير نيشان. يعني بالنسبه ل 2/3 3 غادي نضربوها في 5 تعطينا 15 و 2 في 5 غتعطينا 10. اذا عندهم دابا لو ميم دينوميناتور دونك نقدر نقارن 9 يعني 9 اصغر من 10. شنو كتعني؟ يعني ان 3 على 5 غتكون أصغر من 2/3. إذا الجواب اللي قالوا لنا واش هاد لو نومبر 3 على 5 est inférieur au nombre 2 sur 3. إذا راه سي فري. بالنسبة ل 3 على 5 واش est inférieur à 1 واش صغر من 1. كنا كنديرو في الدرس باللي أن إلا كان عندنا هذا لو نيميراتور يعني البسط أصغر يعني عندي البسط هنا البسط هنا المقام يعني الا كان عندي البسط اصغر من المقام الا كان صغر كنقولوا باللي ان مثلا 3 على 5 غتكون اصغر من 1. مثلا الا كان عندي مثلا 5 على نديرو هنايا 7 على 2 7 غنقارن 7 مع 2 7 كبر من 2 يعني 7 كبر من 2 يعني 7 على 2 غتكون اكبر من 1. دابا هنايا غادي نشوف 3 اصغر من 5. اذا 3 على 5 غتكون اصغر من 1. اذا الجواب بي صحيح. دابا غادي نشوفوا 3 على 5 دونك 3 على 5 مع 6 على 10. اذا شنو غادي نديرو هنايا؟ غادي نديرو 5 في 2 نوحدو المقام دونك مضاعفات هنايا عندنا. اذا غادي نديرو 5 في 2 و3 في 2 عندي 6 على 10 دونك 3 في 2 تعطينا 6 و5 في 2 غتعطينا 10. 6 على 10 شنو كنلاحظوا؟ يعني هادشي اللي درنا دابا 6 على 10 كتساوي لنا 6 على 10 كيتساووا. اذا غادي نرجعوا هنا وغنقولوا راه كيتساووا. اذا هذا الجواب هذا غادي يكون خاطئ يعني 3 على 5 راه inférieur à 2 sur 3 ou inférieur à 1. والجواب السي راه خاطئ. لو نومبر 1.8 et 1.79 فيريفي. هاد لو نومبر 1.8 و 1.79 واش غادي يكون 1.8 اكبر من 1.79 اولا 1.8 غتكون اصغر من 1.79 ولا 1.80 غيكون كيساوي لينا 1.79 زائد 0.1. دونك حنا غادي نتحققوا من هذا الشيء. دونك غادي نقارنوا 1.8 و 1.79. دونك هنايا غادي نزيد واحد الصفر باش يكون عندي جوج ارقام وراء الفاصله. دونك هنايا واحد هنا عندها واحد يعني هنايا متساوي. دونك هنايا شنو عندي هنا 8 وهنا عندي 7. اذا شنو غادي 8 كبر من 7. اذا نقولوا 1.8 غتكون اكبر من 1.79. 1.8 اكبر من 1.79. دونك الجواب غادي يكون الجواب الجواب
دونك الجواب هنايا غادي يكون هو الجواب A. Le tableau de commande de l'ascenseur d'un immeuble et représente ses contres. دونك لو تابلو ديال هاد l'ascenseur كنمثلوه بهذا الشكل هذا. سؤال A. Le bouton qui correspond au rez-de-chaussée est الزر الذي كيعبر لنا على الطابق السفلي شكون هو؟ واش جوج ولا 1 ولا 0؟ دونك لي rez-de-chaussée كيكون هو 0. قلنا لو بوطون كي كوريسبون او بروميير ايتاج اي شنو هو الزر الذي كيعبرنا على الطابق الاول. الطابق الاول غادي يكون هو واحد. دونك هذا الزر واحد يعني الصفر هو السفلي وواحد هو بروميير ايتاج. دونك غادي نديرو واحد. Le bouton qui correspond au 12e étage est يعني deuxième étage. donc premier étage هو واحد deuxième étage غادي يكون هو جوج. اذا عطينا واحد صفر جوج اذا غيكون جوج. le bouton qui correspond au premier sous-sol يعني الطابق اللي من تحت الطابق السفلي يعني غادي يكون هو ناقص واحد. Question 4. Avec 12 dirhams, je peux acheter 2 stylos dont le prix unitaire est عندي 12 درهم. Je peux acheter 2 stylos واش يمكن ليا نشري 2 stylos dont le prix يعني جوج ديال الستيلو dont le prix unitaire. le prix unitaire ديالو غيكون واش 5 دراهم اولا 6 دراهم اولا 6.5. عندنا 12 درهم. غنشريو 2 ستيلو. دونك عطينا 5 دراهم. اذا 5 الا ضربناها في جوج غتعطينا في جوج ديال الستيلو تعطينا 10. دونك ممكن اننا 10 دراهم ممكن عندنا 12 درهم. دونك ممكن غادي يكون الجواب ا صحيح. عندنا 6 دراهم 6 في جوج تعطينا 12. اذا انا شحال عندنا حنايا عندنا 12. اذا ممكن اننا نشريو هذه 2 ستيلو. دونك بي بالنسبه للسي عطاونا 6.5 نضربوها في 2 دراهم غتعطينا 13 وحنا شحال عندنا 12. اذا هذا ما تحقق ليناش. دونك هذا ما غاديش نجاوب سي خاطئ. اذا الاجوبه اللي غيكونوا صحيحين هما ا و بي. بالنسبه للجواب غادي يكون الجواب ا و بي. Question 5. Parmi les températures 4 degrés, 0 degrés et 5 degrés. La plus basse est يعني من بين الحرارة 4 درجة 0 درجة 5 ديال الدرجات شنو هي لا بلو باس يعني الأدنى درجة شنو هي؟ واش هي 4 أو لا 0 أو لا 5؟ دونك راها باينة غتكون هي 0. دونك غادي نديرو علامة 0. دونك غادي نشوفو vrai ou faux. Cochez la case qui convient. On a 7,3 inférieur à 36/5. غادي نشوفوا واش سي فو او لا فري يعني غادي نشوفوا واش صحيح ام خطا. دونك عندنا 7 على 3 و 36 على 5. دونك 36 على 5 غادي نقسمها. دونك غادي ندير 36 مقسومه على 5 غنشوف شحال تعطينا. دونك 36 شحال فيها ب5 تكون فيها 7 7 في 5 7 في 5 35. دونك 6 ناقص 5 تعطينا 1 3 ناقص 3 0. اذا 10 غنقسمها على ندير لو فيرغول. دونك 10 غنقسمها على 5 غتعطينا جوج في 5 10. اذا غتعطينا 7.2 وغادي نقارن. دونك هذه كتساوي لنا 7.2. دونك هنا عندنا 7 راه كيتساوي. غادي نشوفوا 3 غنقارنوا 3. دونك غادي نقولوا بلي ان 3 غتكون كبر من 2. دونك هاد 3 هذه كبر من 2. اذا 7.3 غتكون اكبر من 7.2 اللي هي 7.3 غتكون اكبر من 36. هاد 7.2 هي 36 على 35. اذا الجواب غادي يكون هو فغي.
إذا la réponse vraie. Question numéro 2, on a 18 moins 8 fois 2 est égal 10 fois 2. غنشوفوا غادي نحسبوا 18 باردون 18 نقصوا منها 8 في جوج واش غتعطينا اللي هي 10 في جوج. دونك غادي نشوفوا هادشي. 18 ناقص 8 فوا 2. اولا خصنا نشوفوا بلي ان شنو عندنا الضرب وعندنا لا سوستراكسيون. دونك قلنا في ان انشينمون دوبيراسيون اللي كتكون فيها الضرب وكيكون فيها الطرح او الجمع. دونك ديما راه كنعطيو الاسبقيه للضرب. اذا الضرب هو الاول، ما نمشيوش نديرو 18 حيت اغلبيه كيديروا واحد الخطا، كتمشيو ديروا 18 تنقصوا منها 8 داكشي اللي غيعطيكم تضربوه في جوج. راه خطا. راه فاش يكون عندنا الطرح مع الضرب او الجمع مع الضرب راه ديما كنعطيو الاسبقيه او الاحقيه كنعطيوها للضرب. دونك لا ملتيبليكاسيون باش نبداو بالاولى غادي نديرو 18 moins 8 fois 2 غتعطينا 16. دونك 18 نقصنا منها 16 غتعطينا 2. غتعطينا 2. كنسيان لا كام تقاد. دونك ما بغاش يتقاد. دونك باقي شويه فلو مي بون نكملوا. دونك 18 ناقص 16 غتعطينا 2. هما شنو عطينا؟ قالوا لنا 18 ناقص 8 فوا 2 واش كتساوي لنا 10 في 2. دونك حنا فاش حسبنا هذه لقيناها كتساوي لنا 2 و10 في 2 شحال كتعطينا 20. دونك 2 كتخالف 20. دونك 2 كتخالف 20. اذا لا ريبونس غتكون فو. بالنسبه لثلاثة عندنا 6.3 نقصوا منها 6.2 est un nombre décimal. واش هو عدد عشري؟ اذا غادي نديرو 6.3 غنقصوا منها 6.2 وغادي نشوفوا واش سي ان نومبر ديسيمال. 6.3 غنقصوا منها 6.2. 3 ناقص 2 غتعطينا 1. 6 ناقص 6 صفر. اذا سي ان نومبر ديسيمال. غادي يكون الجواب هو vrai. Le nombre 7.801 est situé entre les nombres 7.8 et 7.81. دونك واش هاد لو نومبر هاد العدد هذا 7.801 واش غيكون محصور ما بين 7.8 و 7.81. دونك انا غادي نكتبو 7.8 هنا 7.81. دونك هنايا عدد ثلاث الارقام مر الفاصلات هنا نديرو 3. دونك هنا غادي نزيد بالاصفر وهنا غنزيد الصفر باش نشوفوا واش هاد المقارنه صحيحه. اذا 7.8 واش غتكون محصوره ما بين 7.801. اذا هنا عندنا 800 هنا 801 810. اذا هاد العدد هذا راه محصور ما بين 7.8 و 7.81. اذا غادي يكون الجواب هو vrai. Donc on a 15 moins 8 plus 7 est égal 0. Donc غادي نشوفوا واش 15 نقصنا منها 8 وزدنا عليها 7 غتعطينا صفر. غادي نديرو في ان انشينمون دوبيراسيون اللي كتكون فيها لا سوستراكسيون اي لا ديسيزيون. كنبداو دو غوش ا دروات. كنبداو من اليسار لليمين. انا غادي نديرو 15 ناقص 8 زائد 7. شوفوا شحال كتساوي. 15 نقصنا منها 8 تعطينا 7. 7 زائد 7 غتساوي لنا 14. هما قالوا لنا واش كتساوي صفر. 14 كتخالف لنا داك الصفر اللي عطينا. اذا غيكون الجواب فو. دونك لا ريبونس غتكون هي فو. دونك السؤال رقم 6. لو بوطون moins 2 سي دوسو correspond au deuxième étage. يعني واش هاد الزر ناقص 2 واش هو الطابق الثاني. غادي نشوفوا واش ناقص 2 هو الطابق الثاني. دونك قالوا لنا واش لو بوطون موان 2 واش هاد لو بوطون موان 2 كتمثل لنا الطابق الثاني. الطابق الثاني ها هو هذا. دونك غادي يكون فوق هذا راه تيمثل لنا دوزيام سو سول. سو سول تبان مزيان.
يعني الطبق تحت الأرضي الثاني. هذا الطبق تحت الأرضي الأول، هذا الطبق تحت الأرضي الثاني. الجواب هنايا ما درت في هذا 5 هذا قلنا 15 ناقص 8 دونك هذا راه فو، ما درتهاش هنايا. ولو بوطو موان دو سي دو سي كورسبون او دوزيام ايطاج قلنا تا هو فو. دابا غنشوفو 7. لا كابين دان ascenseur au deuxième étage lorsqu'il descend de 3 niveaux il sera au premier sous-sol. يعني فاش غادي لا كابين داسونسور او دوزيام ايطاج كاينه في الدوزيام ايطاج، كاينه في الطابق الثاني. لا كابين داك المقصوره ديال لاسانسور ديال المصعد كاينه في الطابق الثاني. فاش غادي نهبطوا 3 نيفو غادي ننزلوا بثلاثه المستويات il sera au premier sous-sol. فاش نهبطوا بثلاثه المستويات واش غادي نكونوا في البروميي sous-sol. دونك حنا غادي نشوفوا. دونك قالوا لنا لا كابين دان اسانسور او دوزيام ايطاج يعني كاينه في الدوزيام ايطاج، هو الدوزيام ايطاج. دونك غنهبطوا ننزلوا بثلاثه ديال لي نيفو ديال ثلاثه ديال المستويات. دونك حنا هبطنا بثلاثه ديال المستويات. واش قالوا لنا واش il sera au premier sous-sol، واش غيكون في لو بروميي sous-sol. اذا غادي يكون في الطبق تحت الارضي الاول. دونك هو بروميي sous-sol غادي لنا في هاد ناقص 1. اذا هذا الجواب غادي يكون هو فغي. دونك الجواب غادي يكون هو فغي.